في إطار خطواته الاستراتيجية وقع البنك الوطني اتفاقية التعاقد للحفظ الأمين مع هيئة التقاعد الفلسطينية اتفاقية بموجبها سيقوم البنك الوطني بحفظ الأموال والممتلكات وإدارة الحسابات الخاصة بالهيئة سنقوم بموجبها بتقديم خدمات الحفظ لجميع ممتلكات الهيئة الاستثمارية والمالية وإبقائكم على اطلاع بكافة الإجراءات المتعلقة بالفوائد والأرباح والحقوق العائدة لكم على تلك المحافظ المالية والاستثمارية بالإضافة إلى ذلك إلى إدارة الفوائد النقدية والسيول حسب تعليمات الهيئة والسياسة الاستثمارية لها المهم أيضا في ذلك هو استقبال مساهمات الحكومة أو جهات التشغيل الأخرى والموظفين تبقى للقانون وأيضا من مهامه إعلام الهيئة باستلام المساهمات التقاعدية من وزارة المالية وجهات التشغيل الأخرى لأنه أيضا في جهات التشغيل الأخرى مشتركة في هذه التقاعدة الفلسطينية مثل البلديات ومثل الجامعات خلال أربعة أيام من استلام لهذه المساهمات والتأكد من أن الاستثمارات التي تديرها الهيئة تتم وفقا للتعليمات الصادرة عن ممثلي مالكي الحسابات الفردية والهيئة وفي الوقت الذي من المقرر فيه أن يزود البنك هيئة التقاعد بتقارير دورية وشهرية عن أموالها وتحصيل الاشتراكات ومتابعة استثماراتها فإن اختيار البنك الوطني ليكون الحافظ الأمين لأموال الهيئة لم يكن وليد الصدفة لا شك أن اختيار البنك الوطني بنك هام ووطني وانتقتنا به عالية ولكن لم نكن باختياره بشكل مباشر كمنا باختيار البنك الوطني بمجب عطاء معلن بالصحفة الرسمية وأخذ كافة الإجراءات القانونية الرسمية أمام جهة الأخرى وتم منافسة بنوك أخرى إلى أنه حظي بهذا التعاقد أو الاتفاق مع هذه التقاعد لما لديه من إمكانيات من جهة وتوفير المعايير وخاصة أنه يمتاز بلخصة حافظ بنوك أخرى لا تمتلكها في فلسطين لا ننظر إلى الجانب المادي الربحي من الموضوع الذي لن يكون كبيرا لكن ننظر إلى الأهمية الاستراتيجية لأن المؤسسة هيئة تقاعدها مؤسسة استراتيجية وأحد ركائز الضمان الاجتماعي والاستقرار الاجتماعي في فلسطين نحن نرغب في أن يكون لنا دور أساسي في خدمة هذه المؤسسة وفي حماية وصولها يشار إلى أن هيئة سوق رأس المال منحت رخصة الحافظ الأمين للبنك الوطني مع نهاية عام 2015 لتضاف إلى سلسلة من الإنجازات التي حققها البنك مؤخرا كاعتباره البنك الأسرع نموا في فلسطين بالإضافة إلى تجاوز نسبة كفاية رأس مال البنك 17.5% وهي الأعلى محليا مقارنة مع البنوك الفلسطينية الأخرى لتلفزيون وطن فارس المالكي